السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كيشتو مزيانين؟ كما كتشوفوا حنا طولنا عليكم ولا غيبنا عليكم. غيبنا عليهم. غيبنا عليكم. Poisson، شنو كيقولوا بالفرونسي زعما؟ ال poisson. ماشي. Pardon. ماشي pardon، لا. شنو؟ غائب، بغيت تقول سيدا غائب، شنو نسيتها؟ شنو؟ Absent، absent، كنا كنا absent. كنا هاد السيمانة هادي كنا absent، كنا absent، كنا absent. سمحوا لنا بزاف. اليوم جينا شفنا واحد الحب، واحد الكرم من شي الناس اللي ماشي شي د الناس. لا، خصك تقول هذوك الناس خصك تسميهم اصاحبي. سيدي علي، سيدي موسى، ماشي تقول لي. سيدي احمد، مولاي احمد، مولاي احمد. معنا اخي مولاي احمد. تو حنا كي جينا نضحكوا صافي. كنشكروا بزاف العالي وكنشكروا وصال حيت جمعوا العائلة ديالهم، خلاو العديان عيد كيتشوفوا وما كانوا لا يخرجوا يهضروا. كانوا كيقولوا اش عنده، كلشي بدا كيتوسوس، اش عنده احمد مع علي، اش عنده وصال مع علي، اش عنده روينه، اش عنده. في الاخير مشاو تجمعوا، عملوا فطور جماعي والعائلة والضحك والنشاط. هادشي اللي كان خصنا حنايا وطبق بالحروف. امور كانت مزيانه، امور كانت مزيانه. دخلنا في الموضوع. صراحة بصح والله العظيم الا بزاف الشكوك، كانوا بزاف الشكوك، كيفاش احمد ما كيجيش، ما كاينش العائلة مجموعه، ما كاين لا عبد الخالق، ما كاين لا والو. وحنايا مع العلم اننا بحال اللي ولفنا كنشوفوا علي ووصال مع العائله، مع الحباب، مع كذا، مع هذا، مع الرباجيه، وضروري ضروري دابا. ما حنا فينا شوية دبل وعاود. ضروري. ديك ماشي حنايا. ضروري. تنجي الناس الرجاليه. ودابا حنا كمتبعين كنهضروا دابا، حنا ماشي حنا كنهضروا كيف كمتبعين. بقينا كنقولوا لا فينا بليوات كاملين. كيفاش دابا علي وصال ما بقاوش مع والله كيف شنو واقع؟ شنو تما؟ وما كاين والو، هو السيد غير مشى يخدم مع راسو ولا ما شنو وقع له، وانتم يا الناس الرجاليه يبلوا بحالكم بحال كاملين فينا بلوات. كيقولوا هيدا. كيقولوا وقعت لهم شي حاجه، لا والو، لا شي حاجة تما. شي حاجة وقعت لهم، لا والو. وضروري دخلوا بالشك حيت دابا تلي حنا كتعرف. دخلنا بالشك. ضروري حنا كذا. عندنا بحالكم. وكنتشكوا. لا، دابا حنا كتسمى، فهمتي؟ شنو وقع لهم مع بعضهم يكون؟ شي حاجة. حنا عرفتي شكون اللي كيشككنا؟ خصو السكر زعما شكون اللي يكون. عرفتي شكون اللي دخلنا الشك؟ هما ديك التساؤلات اللي كيبقاو الناس. بجونا صاحبي. الناس كيبقاو كيفاش شنو كذا. حنا كتسمى كنشوفوا ما كاين والو، ما كاين حتى شي مشكل، فهمتيني؟ ما كاين حتى شي مشكل، ولكن كيبقاو الناس كيدخلوا ديك، فهمتي؟ كيدخلوا لنا الشك. ايوا انتم كتشوفوا الحمد لله. الحمد لله ما كاين والو. تجمعات. تجمعات. عبد الخالق جاب عائلته ولادو كدا والروينه واحد الرب. شوف هذيك هي اللي كطرطق العليا. هذيك هي ماشي طرطقاتهم، هذيك المرة ديالهم طرطقات دابا. المرارة، المرارة، طرطقات المرارة. وقال لك شي واحد طرطقات. فيهم ماشي عملية على المرارة. ربي يسلمك. الله يحفظ وصافي. كتشوف. لا تو ما تجمعوا، ما تجمعوا، إذا تجمعوا كامل. تجمعوا درهم مع راسي. تملك بوكادي الشرطية. لا تو ما تجمعوا، اسمعي. اسمعني نقول. نرجع اخو اسبانيا، اسمعي جاب موتشيلا وكذا. شنو؟ جاب اسبانيا العشر تجمع. هذيك اخو. بابا، ولكن شنو نعملوا له؟ ولكن انا عرفت شنو يضحكني في هذيك باش بعد علي ويصل. لا، لا، عاد واحد دقيقة. اسمعني، اسمعني. واحد دقيقة، خليني نقول لك قطع. سير. الناس كتجمع وكتضحك وما تجمعوا بداو كيبكيو. وما تجمعوا بداو كيبكيو. حنايا مظلوم. الناس كتجمعوا، تجمعوا الخوت مع بعض. وكذا. فراسا، أنا جيت في أوروبا، ما تسوقوش أنا جيت داكشي اللي كيدار عليكم. خاك شهر اسبانيا وكذا وأنا شكون يجمع؟ اسمعني، خليني واش معكم المحكمة، سير. تو، الناس كيتجمعوا، كيبنوا عائلات مع بعضها وكيضحكوا وكيجبدوا الماضي وكيجبدوا كذا، واللي صغارين اللي كيهرس اللي كذا، وما شنو يعملوا؟ وما تجمعوا 4 بيهم 5 بيهم شي جوج ما كيبانوش. لا، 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 يلاه يا ولد العم. الله يا ولد العم، الله. طبخونا يا وديك، الله يا ولد العم، طبخونا بها. عباد الله، عملوا في حالنا، لا، هما العائلة تجمعوا وكذا، بداو كيضحكوا، ما كيتشكاو ما والو. اللي كيعض البيتزا، اللي كيعض الرغايف، اللي كيزبلها، اللي كيحيح، اللي كيشطح، اللي لا، بسم الله، ما عندناش يدوز ديك لا، الناس العائلة. ناشطة، الناس ناشطة، الناس كيغنيو. ناشطة، الناس هي. ناشطة. وما تجمعوا. انا بكيت اسمع نعم، كنت صايم ومأثر فيا شوية، قلت له لا حيط القران ميت، بكيت اسمعي، قلت الناس مظلومين اسمعي. يا ربي. السيد مسكين جا في اسبانيا شاف واش اصبر الكنازه في الدار. كيف كيقولوا شنو واقع السيد هذاك جا اوروبي دابا كيقولوا يا اخي الطيارة، قلت الطيارة كيعمل حق الله تعالى، وانا كنطرطق بالدار كيش كيعملوا؟ الطيارة ركبه في الطيارة واعرة. كنت سقسي واش حكى السؤال هذا؟ إيه، سبحان الله العظيم، ركبت بحال مرة الطيارة. ما جاوبك. هذه هي ديك المحمره من الطياره. كيقولوا ما حنايا كنضحكوا صافي، ماشي حنايا كنتملقوا معاكم، ما دوش منا قضية صوم. كيقول له سبحان الله في الطيارة خاي الحبيب، اخي الحبيب، اخي الحبيب، ايوا عندك ما تعمل. اللي كاين اخي اسماعيل، زعما كيفوجوا علينا. ولكن شوف ماشي كيفوجوا علينا، ديك الحزن اصاحبي. زعما عندهم الحزن كيضحكوا. انا متبعي ديالهم، انا وفي. وافي اخي. وافي. كنضحك، كنضحك، كنعيش شي حاجة اللي ما كنعيشوهاش. الحزن ديالو كيضحكوا. لا كيضحك. الحزن ديالو كندخل كيضحك. كنتفرج سبحان الله كنضحك، العظيم. كنخرج بحال من لهم شي كنعمل لهم abonner وكنخرج بحال هادشي اللي كاين. سبحان الله العظيم. زيد انا شي حاجة اخرى اسماعيل. ايوا. قلت بغيتي. ايوا اش غادي نعمل؟ قلت لي كانوا الله هو هذا ها. قلت لا علي كانوا كنهضر على علي وسام، وعلي وسام دوك ضروري يعني. زيد. قال لك دابا الصراحة زعما الله يعطيهم الصحة اخي. اذا قلتي كاينه العائله، كاينه العائلة شريف. انتي. كاينه العائله. مرحبا. كاينه المحبه، كاينه المحبه. كاين. دابا هو احمد علاش ما جاشي؟ هو كان شرح لنا علي زعما مرة اخرى، قالنا خرج في فيديو قالنا بلي زعما حقا هو واحد عنده المسؤولية الشغل. ديالو، عنده الحق. عنده الحق. عنده الحق اصاحبي، عنده الحق، عنده الحق هذاك احمد. يعني دابا هذاك تحسبي بانه ما ناويش يغدر علي ولا ناوي مثلا يعمل شي حاجة بعالي بحال اللي كانوا عاملين اخرين يوميا معاه، فيما كانت شي حاجة محشيين معاه يوميا، او حاشين تما حاشين. علاش هادوك كانوا كيخططوا باش يعملوا؟ دابا احمد كيصور مع علي. عادي، كيصور مع عادي صافي، مشى يومين، 3 ايام، 10 ايام كذا، قابل الشغل ديالو عادي، نسى الفيديوهات، نسى كلشي. علاش ما ناويش يعني يغدر بعالي ولا ينكر شي حاجة د علي ولا شي حاجه، فهمتيني؟ بحال اللي عملوا اخرين، فهمتي؟ احمد كتحس بيه بانه زعما فهمتي شوف. كدا مع عائلته مجموعين. احنا درويش. مجموعين مع عائلته وكذا وهذا، فهمتي؟ يعني المحبه، سبحان الله، درويش ديك السيد هذا. عمر سلع. انا ما نكذبش عليكم والله العظيم الا زعما الله عمر راس هذيك احمد، الله عمر راس. عندك محمد الازرق، عندك احمد، عندك اش كيقولوا له الحسن، عندك عبد عزيز. الخالق، عبد الخالق. كنهضروا على الرجال دابا، هادو كتسمى ما نهضروش عليهم، ما كتسمى نساء، كتسمى ما نهضروش عليهم، الناس دراوش ما نهضروش عليهم، كنهضروا على الرجال. الله عمر راس الصراحة هي هادي. عبد الخالق. إلا قلتي الرجال، الرجال اخي والله عندك شو، عندك محمد والحسن وعندك عبد الخالق وعندك اش كيقولوا احمد، هادو ما سبحان الله العظيم تبعت. سبحان الله العظيم زعما. تبعت. شكون؟ باد حمو. رجولة. علينا الله هذيك صاحبي ديال سكبنا التيكيسة. القهوة الرجولة، كاين شي واحد يسكب القهوة اسماعيل. ماشي. في المشروع اسماعيل. ماشي. كاين شي واحد يسكب هذا ماشي قالوا الرجل. هادينا مشروع خدمة والسكنة. هذا ماشي واحد الراجل هذايا. ماشي راجل. كاين شي واحد يسكن اسماعيل في المشروع. كاين شي، ما عاد قال له شنو قال؟ قال له نعطيك قهوة، نعطيك الدار يعني عبقات. مشروع. ما تجيش عندي المادي محمد قال كلشي. صح. قال كلشي، قال له غير ما تجيش لعندي. هو ما كيحملش يجي عند طنجة هو. فين عندو شحال؟ ما كيعجبش. طنجة كتكون حالة خاصة تما اسماعيل. لا لا، ما كيحملش يجي عند تكون عندك طنجة. 18 سنة انت تجي لعندو. لا، ما كيحملش يجي عنده طنجة هو. وطنجة ما يحملش اللي يجي لعنده. 18 تما لا، لا. كيستقبل غير الضيوف. لا، الضيوف عنده. عنده الضيوف لا، عنده. حيت عنده دار الضيافة هو عنده. لا. لا، عنده الديور تما هو كيكريهم دار الضيافة عنده. ايوا. شوف طنجة كيستقبل غير الناس classe. ناس classe. خصك تكون مزيان تجي عند اخويا، هلا با كيصيفطوا القهوة. بوطة حتى لهنا وكذا. هلا با كيصيفطوا كلشي. القهوة، الناس كذا كذا مارتين هذا. عندك شي مقسم هو عارف ضابط حياته. لا، ماشي لا، ضابط حياته بمعنى الكلمة. مقسمة إلى ثلاث أقسام. من بني أحمد إلى مارتين إلى طنجة. بني أحمد بوحديته الشغل ديالو بوحديته، ومارتين الشغل ديالو بوحديته، طنجة الشغل ديالو بوحديته، السيد عنده شغله بزاف. زعما ضامن الله يعاون. حياته ماشي الله زعما يعاون. الحقيقة الله زعما شنو اسمه؟ بوشلاق. بوشلاق، زعما الحياة ديالو مضبوطة. مضبوطة. يعني رجل طيب، رجل طيب يعني ماشي غير طيب هو. سي طيب هذا. ولدو طيحوا له الدار وبدا سكن معاه بنو تبارك الله، عطاه قهوة والدار اسماعيل، عطاه كل شيء وعطاه تبارك الله، خدم على ولادو. هذيك ولا قلت خدم على ولادو، خدم على ولادو، ماشي السيد ما عمل اخر ما عمل لولادو والو، كيقول انا عملت لهم، انا عملت لهم. شكون هذا اللي عمل ولادو؟ انا عملت لهم. انا عملت لهم، انا عملت لهم، ما كاين هايده يا صاحبي كيقول انا عملت لولادك، انا عملت غير خدموا وما ما عملوا والو. هما ما عملوا والو لولادهم. هذاك ولا قال عمل لولادو، عمل لولادو. عمل لولادو. عمل لولادو تبارك الله. عطاهم الديور، عطاهم مقيد. هذا كيكون مقيم، عمل ديور وعمل مشاريع. ممكن عمل ديور، عمل ديور، عمل مش تو قال بعد عاير ولادو. عرف علاش عاير؟ ماشي تيلا ما حملتي لهم والو، ماشي تيلا ما عملتي لهم والو، راهي في تعاير ولادك، هادشي ما خدامش. نيشان. هادشي هذا ما خدامش. زيد اخي اسماعيل. ولكن جاب لهم الماكلة عاود. تبارك الله. جاب لهم، كبروهم وكلوهم وشربوهم. ايوا شوف بلا ما نزيدو. شوف بلا ما نزيدو نطولوا عليكم، شوف مرة اخرى انا الخلاصة ديالنا اللي بغينا نقول لكم في هذا الفيديو هذايا، زعما كنشكروا علي ووصال وكنشكروا العائلة الازرق كاملة، ديك التجمع اللي كتعطيو التجمع واعر حقيقة الله، ماشي يعني الناس كتضرب بكم المثال، يعني ما كرهوش الناس يكونوا كاملين في حال هيدا، كيتجمعوا كيضحكوا، كيفطروا مع بعضياتهم، المهم كطيروا القنط من الناس، الناس كيعجبهم يتفرجوا فيكم، ولا تفرجي في الفيديو تاع اللي وصل ما يجيكش القنط، والله ما يجيك القنط حتى تكملوا كامل. هذا هو الحاجة. وبغينا نقولوا الاخر نهار اللي تجيو تجمعوا ما تبقاوش تبكيو، الله يرحم الوالدين ديالكم. الحزن بزاف. الحزن بزاف ما صالحش، هو بكي بكي، هي مرة كتكون بكايه بزاف كتطلع في الراس. كتطلع في الراس. انا ما كنحملش شي واحد يبكي بزاف. لا ما كنعملش سبحان الله شي واحد يهضر معايا بدا يبكي يا اخي، بابا الجن ديالي ما نحملو ما نخملو اخي اسماعيل، حق الله المعبود. صبر ديك الدمعة على سباب. كتجبروا بها. شي حاجة بسيطة. كتجبروا هذيك كيولو. بهات. ادرج تبكي. بابا ما كنحملش ديك الدمعة الناس اخي، قسما بالله ما كنحملو ما كنخليو ما. المهم متابعين ديالنا بلا ما نزيدو نطولوا عليكم، نقول لكم السلام عليكم.